خد اقول لك يا صديق، لو فاكر ان 2020 سنه صعبه وجايه علينا بظهرها وقعدتنا في البيت مره عشان مطره ومره عشان فيروس، نسمع لنا عن كام حريق هناك على كام انفجار هنا والله اعلم اللي جاي فيه ايه، تفتكر ان دي اصعب حاجه مرت على بلدنا ولا كان في حاجه في التاريخ اسوأ من كده بكتير؟ تعال احكي لك عن واحده من اعنف الكوارث الطبيعيه اللي حصلت في مصر ايام مماليك. كارثه غيرت شكل البلد وفضل يتحكي عليها سنين وسنين لدرجه ان المؤرخين كانوا بيأرخوا بيها. ما تيجي تتفضل في فسحايه ويلا بينا نحكي. السلام عليكم يا جماعه اللي مشرفينا في الفسحايه. يوم 20 ابريل سنه 1303 ميلاديا، يعني تقريبا من 717 سنه، قامت عركه كبيره قوي سموها معركه مرج الصفر. المعركه دي قامت في مكان اسمه سهل قشحب، هو اسمه كده، نواحي دمشق، بين الجيش المصري المملوكي بقياده السلطان محمد بن ناصر قلاوون والمغول بتوع فارس بقياده واحد اسمه قتلوشاه. سيبك من الاسماء، ما انا خد بالك، انا عايز اقول لك حاجه. لما المغول انهزموا من قطز في معركه عين جالوت ما خلصوش وما ماتوش، ده كان ليهم صولات وجولات مع المماليك، تقريبا كل سلاطين المماليك حاربوهم. لكن اللي يهمنا دلوقتي قصه سهل قشحب ديت. سنة 1299 يعني قبل وقت المعركة اللي احنا بنحكي عليها ديت ب4 سنين بس، اتولى السلطان الناصر محمد بن قلاوون الحكم، وكان تقريبا عنده حوالي 14 سنة بس. سنه الصغير خلى المغول يبدأوا الهجوم على الشام، قال لك ده عيل صغير ويلا بينا دي فرصة، وفعلا هزموا المماليك في معركة اسمها وادي الخزندار. انتصر فيها المغول والجيش المملوكي خد ديله في اسنانه ورجع على القاهرة، وقعد السلطان الناصر محمد بن قلاوون في قلعة الجبل اللي هي قلعة صلاح الدين يعيط على المصيبة اللي هو فيها. لكن يسكت على كده؟ لا طبعا. لما رجع السلطان القلعه قال لك انا هجهز جيش واخد بطاري من القصه ديت، راح جاب كل صناع السلاح في البلد وبدا يجمع الناس عشان يحارب، واتفاجئ كالعاده ان البلد ما فيهاش فلوس تجهز الجيش. طب نعمل ايه؟ يلا نفرض ضريبه على الناس علشان نجهز الجيش. فطلع له برضه ساعتها شيخ اللي هو اسمه الشيخ تقي الدين محمد، قال له ايه يا عم انت هتزيد، ما ينفعش تاخد ضريبه من الناس الا لما كل الامراء ما يبقاش معاهم ولا مليم. المهم الموضوع اتقضى ورسيوا على ان رجال الاعمال والتجار والناس اللي معاها فلوس تدفع ضريبه كده من 10 ل 100 درهم كل واحد على حسب استطاعته، المهم نجهز الجيش وهتتقضى. مش هطول عليكم، السلطان الناصر محمد بن قلاوون خد الجيش حوالي 200,000 واحد وطلع بيهم على الشام ورزع المغول علقه محترمه، وقال لك الحمد لله جبنا حقك يا رفاعه يا تسوق. ومن هنا بقى تبدا الحكايه اللي احنا عايزين نحكيها. بعد ما البرنس الكبير بتاعنا السلطان الناصر محمد بن قلاوون كسب الحرب، بعت بقى للناس بتوعه قال لك احنا عايزين نحتفل صح، هاتوا لنا المطربين والمطربات والرقاصين والرقاصات واي حد بيعرف يتشقلب في البلد هاتوه لنا على القاهره عشان عندنا احتفاليه كبيره قوي بمناسبه النصر العظيم. فعلا وصلوا القاهره ومظاهر الفرح في كل حته، الزينه متعلقه والسجاجيد مفروشه في الارض والذبايح والولايم وزي ما انت عايز قول. هتقول لي طب ما كويس اهو، هقول لك لا مش كويس، لان الناس زاطت قوي وبزياده قوي. خمره تلاقي، زنا تلاقي، ومفيش بيت فيك يا محروسه ما شاركش في المصايب ديت. المشكله الكبيره بقى ان الكلام ده كان في رمضان، الناس ولا صامت ولا اتنيلت والفواحش بقت جهارا نهارا، واستمرت الزيطه دي شهر كامل يا مؤمن. شهر رمضان كله ضاع في الهلس ده، لدرجه ان المقريزي بيقول لك حصل بالقاهره ومصر في مده نصب القلاع اللي هي السرادقات يعني والزينه من الفساد في الحريم وشرب الخمور ما لا يمكن وصفه من 5 شهر رمضان الى ان قلعت في اواخر شوال. يعني قال لك بالبلدي كده الناس زاطت من 5 يوم رمضان لحد يمكن اخر شوال. المهم بعد ما الاحتفالات دي خلصت يجي بشهرين كده تقريبا، تحديدا في فجر يوم 24 ذي الحجه سنه 702 هجريه الموافق 8 اغسطس 1303، وافتكر التاريخ ده، الناس صحيت على هزه ضخمه جدا افزعت المصريين كلهم، اللي كان نايم صحي واللي لحق يهرب لحق واللي ما لحقش البيت اتطربق على دماغه، والناس ماتت تحت الانقاض. المؤرخين اللي كانوا عايشين في الفتره ديت بيقول لك احنا عمرنا ما سمعنا ولا شفنا زلزله بالعظمه ديت، لدرجه ان هم سموها الزلزله العظمى. بيقول لك الزلزله دي فضلت شغاله قرابه الساعه. انا عايزك بس تتخيل معايا زلزال التسعينات دوت اللي شقلب البلد وجاب عليها وطيها، ده كان لمده دقائق بس. يقال ان التوابع بتاعت الزلزال دوت فضلت شغاله لمده توصل ل 40 يوم، وده اللي خلى الناس تطلع من القاهره وتسكن في التراب وتقعد في الخيام بره القاهره وفي الصحاري بحارمهم بسلطاتهم. الزلزال ده من غرابته وعظمته ما كانش في مصر بس، لا حضرتك، ده كان في ليبيا، تونس، صقلية،
كليه، وقبرص يعني خد دول البحر المتوسط كلها تقريبا. وعلى فكره اسكندريه من المدن اللي اتشحورت تماما في الهزه دي، لدرجه ان موجه التسونامي اللي طلعت من الميه كانت تيجي نص المدينه، والمراكب طلعت من البحر بقت تسلم على الناس في البيوت. برضو المقريزي بيقول لك في كتاب اللي هو السلوك لمعرفه دول الملوك عن الزلزال دوت: هلك تحت الانقاض خلق كثير لا يعلمهم الا الله، ولم يكن لاهل مصر عهد بمثل هذه الزلزله، ولا الف شيوخها المعمرون مثل ذلك، اذ كانوا لها مستهولين. ناس كانت خايفه اول مره يسمعوا عن حاجه شبه كده. الزلزال ده غير شكل البلد خالص، ساعتها بيوت كتير وقعت وحيطان كتير اتشققت، مآذن انهارت، مدارس اتهدمت، مفيش بيت الا واتلط، وفضلت الحطام والركام قدام البيوت لدرجه انك تحس كأن في عدو دخل المدينه مثلا عمل الجلاشه مع الناس. مباني كتير تاريخيه اتضررت واتشققت بسبب الزلزال دوت. على سبيل المثال مثلا جامع عمرو بن العاص اللي اتشققت حيطانه واعمدته انفصلت عن بعضها. مش بس كده، ده كمان سقف الجامع الازهر ومآذنه، حتى جامع الحاكم بامر الله كان من اكتر الجوامع اللي اتضررت، بالذات عند باب الفتوح وقع له برده مأذنتين، والحيطان كمان وقعت. وبرده من ضمن المباني اللي اتأثرت جامع الملك الصالح. الاسكندريه بقى اتدشملت على الاخر، اسوار وابراج المدينه كلها وقعت، جزء كبيره من مناره الاسكندريه من فوق اتكسرت واتهدمت. والمصيبه السوداء ان الصهاريج اللي هي مخازن الميه الكبيره اللي كانت بيخزنوا فيها ميه الشرب والزراعه كلها اتبخرت بعد الزلزال دوت، اتدشدشت تماما، ناهيك طبعا عن المخازن والسلع بتاعت التجار اللي راحت في داهيه. حتى مدن الدلتا ما سلمتش منه. مدينه سخا في الغربيه تقريبا كل البيوت اتساوت بالارض، ما بقاش فيها ولا بيت واقف على حيل. ومدينه برضو كان اسمها بيار في المنوفيه اتشالت خالص مع الخريطه. قريتين كده في الشرقيه ودمنهور وحتى قوس في الصعيد. وشويه السدود والجسور الغلبانه اللي كانت مبنيه على النيل وقعت برضو في الزلزال وغرقت الاراضي الزراعيه. يعني بقى فعليا موت وخراب ضياع، ولا اكل ولا شرب. وبقى ده كله مش نهدى بقى على كده، لا، هبت رياح شديدة السخونية، الكلام ده كان في شهر 8، لدرجة انهم سموها سموم تلفح فتشوي الوجوه حين تنفح. وعلى وجه قبلي هبت ريح سودة ضلمة لدرجة ان الناس قعدت لها ساعة مش عارفين يشوفوا بعض، سواد. الناس قالت لك بس هو ده يوم القيامة يا ولاد، واحنا اخرتنا سودة، واللي عملناه ده لا يمكن يعدي، ده احنا خربناها قوي في رمضان دوت. راحت الناس كلها هوب دبل كيك، كله قاعد يدعي ويعيط ويبتهل لربنا انه يرفع عنهم البلاء. واي بلاء؟ المصريين كلهم قضوا ليله الجمعه من بالليل لحد الصبح، لحد صلاه الجمعه قاعدين بيصلوا ويدعوا ويقيموا الليل، يا رب ارحمنا، يا رب ارفع عنا اللي احنا فيه. شعب متدين بطبعه. حتى السلطان اللي هو كان امر باقامه الاحتفالات المنيله ديت، اللي طبعا المصريين اعتبروها اس الفساد وسبب الرئيسي في المصائب اللي حصلت لهم، قال لك البلد كلها تصوم 3 ايام تقربا الى الله لعل الله ان يرفع عنا مقته وغضبه. فطبعا كله سمع الكلام. وطبعا السلطان خد قرار باجبار الامراء ان كله يرمم المدارس والمآذن والمساجد اللي وقع، كله على حسابه من فلوسهم الخاصه. تم تقسيمها بقى، قال لك الحاجات اللي تبع السلطان يعملها من فلوسه الخاصه، والحاجات اللي تبع الاوقاف تتعمل من ريع الاوقاف، والامراء اتكفلوا بالباقي، كل واحد حسب استطاعته، وكل برغوت على قد دمه. فضل المصريين بقى قاعدين في القرفه كده حبه حلوين، مش عايزين يرجعوا بيوتهم، زي ما انا قلت لك ان قعدت 40 يوم توابع للزلزال دوت. الناس فضلت بره بيوتها مده دي. الجميل بقى ان بعد ما الغمه دي انزاحت وبدات الناس ترجع بيوتها تاني، ما هم كانوا هربانين منها جري، ولا قفلوها ولا خدوا منها اي حاجه. لقوا الحراميه بسم الله ما شاء الله منفضين الشقق جايبينها على الارض. اصل معلش يعني اكل العيش ما فيهوش يا مرحمين. وبكده خلصت ازمه الزلزال اللي من قوته الناس قعدت في مصر تحكي عنه، أرخت بيه تاريخ شعبي، يعني بيأرخوا بيه احداثهم الشخصيه. يقول لك الواد ده اتولد سنتين قبل الزلزال العظمى، البت دي اتجوزت ولا اتقرت فتحتها بعد الزلزال العظمى ب5 سنين، وهكذا. ملخص الكلام وبعيدا عن الهزار، ان احنا كمصريين عدى علينا كتير واستحملنا كتير، واي حاجه بتحصل في كون ربنا فهي اكيد بمراد ربنا. كل اللي في ايدينا نعمله اننا ندعي له ونشتغل ونكمل حياتنا عادي لحد ما يجي الاجل. فما تخليش ازمه ايا كانت ايه هي وايا كان شكلها انها تعطلك او تعطل حياتك. اشتغل وارجع دايما لربك وبس كده. لو عجبتك الحلقه ما تنساش تدوس لايك وتشترك على القناه وتشاركها مع اصحابك لو حسيت انهم ممكن يستفادوا منها. وشكرا، ونشوفكم الحلقه الجايه. سلام.